بسم الله على بركة الله. غادي نديرو تتمة ديال التمارين ديال الصفحة 156 من الكتاب ديال الرياضيات المدرسي ديال السبعة. البارح خرجنا حتى التمارين 1 2 3 4 5 6 7. دابا غادي نكملو من 8. 8 هو هذا. 8 قال construire un parallélogramme ABCD tel que A est égal à C est égal à 60 degrés et D est égal à 120 degrés. A يساوي C يساوي 60 درجة و D يساوي 120. الجواب هو هذا، غادي نديرو هو هذا الشكل هو الجواب. غادي نديرو A B C، غنديرو A B هو هذا. غادي ناخدو نصف الدائرة وغادي نحطوه هنايا، وغادي نقلبو على هاد الزاوية هادي. هاد الزاوية خصها تجيني 60، ها صفر، الصفر ديالي هو لتحت، حيت نقلب على هاد الزاوية هادي. ها صفر، غادي نمشي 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 حتى ل60، هي هادي، غنمشي حتى ل60. donc هنايا الزاوية تساوي 60. عطاوني المعطيات الأخرى بأن هو B D تساوي 120، D تساوي 120 غادي نقلب عليها، هي هادي. غادي نحط المنخلة نصف الدائرة ديالي هنايا، وغادي نقلب أنا على هاد الزاوية هادي. هاد الزاوية غادي يكون هذا هو واحد الطرف ديالها هو هذا، والطرف الآخر غادي يكون هنايا. ها الصفر هنا، غادي نمشي 10 20 30 40 50 70 80 90 حتى 120، هي هادي، هي هادي، ها هي، ها هي 120. شتيها؟ ها صفر، هي هادي. تنقلب على هاد الزاوية هادي، هي هادي. ها هنا عندي صفر، غادي نمشي من الترقيم 0 10 20 30 40 50 حتى 120، وغادي نحط الزاوية ديالي هي هادي 120، هي هادي 120. دابا فاش درت الزاوية ديالي 120 عندي 60. غادي نشوف هاد الضلع هذا، غادي نشوف غير هاد المسافة هادي، نهز المسطرة ولا البركار نحب نعبر هاد المسافة، هاد الطول ديال AB، طول، اسمحوا لي تنقول المسافة، طول هو AB خصو يكون يساوي DC، يساوي DC. هاد المسافة هادي تساوي هادي، وندير النقطة ديالي C. غادي نكون شكلت متوازي الأضلاع ديالي A B C D هو هذا. غادي نرجعو للتمرين 9. التمرين 9 تيقول construire un parallélogramme ABCD tel que AC يساوي 8 سنتيمتر، BD يساوي 12 سنتيمتر. قال construire هذا 9 هو هذا 9. عطاوني هما العبارات، عطاوني construire parallélogramme ABCD tel que AC، AC و BD هو هذا. غادي نجيو لهنايا، اشنو عطاوني في المعطيات؟ عطاوني BD يساوي 12 سنتيمتر. غادي ناخذ المسطرة ديالي وغادي نحسب 12 سنتيمتر ديالي، هي هادي، هي هادي 12 سنتيمتر. وغادي نمشي للمنتصف ديالها، النصف منتصف باش تكون عندي هنا 6 وهنا 6، ومن هنا فاش نلقى المنتصف عاد يمكن ليا ندير AC، حيت عطاوني AC يساوي 8 سنتيمتر، AC يساوي 8 سنتيمتر. دابا غنمشي للمنتصف وغادي نعبر 4 سنتيم هنا و 4 سنتيم هنا، من المنتصف عندي هنا 8، 4 الفوق، 4 لتحت، هو هذا، هي هادي، ها هي 4 سنتيمتر. يعني هنا غتكون عندي 8 سنتيمتر، حيت هادو هما les diagonales، عطاونا طول ديال les diagonales. Les diagonales تيكونوا لنا ال parallélogramme. نقدر ندير هكذا، نقدر ندير هكذا، كيما درت اي طريقه درت ندير هكذا، غير مهم خصني نعبر 4 سنتيمتر، 4 سنتيمتر لتحت و 4 سنتيمتر الفوق. اي الشكل اللي درت هو هذا، وهو هذا. غادي نحاول دابا نزديه، غادي تحاول تزديه، صلا ندير بالمسطرة، هو هذا un parallélogramme. واخا 10، دابا نمشيو ل 10. Construire le parallélogramme ABCD en utilisant deux méthodes, avec la règle et l'équerre, avec le compas seulement. هنا قالوا لك غادي انشئ واحد متوازي الاضلاع بجوج طرق، بالمسطره و ب l'équerre ولا بال compas. Avec la règle، دابا الاولى نديرو la règle et l'équerre. غادي نهزو المسطره ديالنا، عطاوناش المقاييس، عطاونا A B C، عطاونا A B C عشوائي، ما عطاونا العبارات لا والو. تنهز A B و C ديالي هو هذا، تنديرهم بالمسطرة.